Salam alaikum. Donc, Inch'Allah, on va l'exercice 10 sur les structures. Ok? Bien. Donc, tu m'as nous فهمتوا معايا les parties précédentes. Ok? وعافاكم ركزوا معايا في هذا l'exercice باش نفهموا مزيان les structures. Ok? Bien. بالنسبة l'exercice, bien sûr, غيتكون ليا من 4 questions. Ok? Donc, 4 questions. Bien. Ou bien sûr, les questions sont indépendantes. يعني questions ما متعلقة بلا question الأخرى. Ok? Bien. Donc, نبداو على بركة الله avec première question. Définir une structure de données, date, permettant de représenter une date au format GG flèche, MM flèche, A. Écrire un programme permettant de lire de date et d'afficher sur l'écran la plus récente. Bien, donc tout simplement, je vais faire la question. On définit une structure, par exemple date. Ok, bien sûr, les dates, la structure date, on a 3 les champs. G, c'est-à-dire jour, يعني premier champ au jour. من بعد MM يعني الموا. Ok, et من بعد bien sûr l'année. Très bien. Bien sûr, les variables, bien sûr, jour, mois, l'année, tout simplement, رايكون du type int. Ok, bien sûr, احنا عارفين bien sûr l'année ou le mois ou le jour, toujours يكون du type int. Oui ou non? Bien. Ou bien sûr, positif. Bien. دونك شنو مطلوب مني نكتب واحد البروغرام اللي كيقرا جوج ديال لي دات من بعد نافيشي لي في ليكرون لا بلي ريسونت سيتادير الاحدث بيناتهم. اوكي يعني الاحدث يعني ريسونت تو سامبلومون اولا لي جديده فيهم. اوكي بيان. دونك لا كيسيون فاسيل ماشي شي حاجه صعيبه. بيان دونك نبداو على بركه الله ننتقلوا للبروغرام ديالنا. اول حاجه نديفيني لي بيبليوتيك. دونك نبداو بالبيبليوتيك اي ستريم انكلود اي ستريم. Ok, bien sûr, using namespace std, using namespace std. Donc bien sûr علاش غنكتبها لي دائما كنبقى نعاود لكم في نفس لي زيكزارسيس علاش كنكتبها using namespace std tout simplement يعني باش نستعمل توت لي كومبوزونت اللي كاينين في هاد لي بيبليوتيك بلا ما نبقى نكتب std دو بوين متفقين تري بيان. من بعد لا فونكسيون برينسيبال main int main. Ok, les parenthèses et les accolades. Et return 0 à la fin. Return 0. Bien. Mais bien sûr, parce qu'on veut définir une structure, toujours que tu connais avant la fonction principale main. Ok, donc que tu connais قبل دائما قبل. Bien sûr, parce qu'on veut définir une structure, tout simplement qu'on utilise le mot clé struct. Ok, struct. من بعد كندير لو نون ديال structure. Par exemple, نسميها date. Ok, كيف ما بغاو هما date. بيان سور من بعد كنفتح لي زاكولات ديالي. بيان بالنسبه بيان سور ستركتور توجور كتكون واحد بوين فيرغول بيان سور حدا لاكولاد فيرمي. اوكي يعني توجور واحد بوين فيرغول ما درتيش بوين فيرغول بروغرام ما كيخدمش. يعني هنا باغ ديفو ان فوا كدير لي زاكولاد يعني البروغرام كيدير لك بوين فيرغول. من نتوما عافاكم اللي كنتو يعني كتخدموا في ليكزامان ديالكم يعني كتكتبوا دونك تو سامبلومون ردوا البال بيان سور لهاد البوين فيرغول باش بيان سور تقبل منكم لا كيستيون. اوكي بيان من بعد بيان سور غنديفيني لي فاريابل اولا لي شون. Bien sûr que nous avons 3 champs, donc un jour, ok, point virgule, et bien sûr, on va le mois, int mois, et bien sûr, point virgule, et int année, ok, point virgule. Très bien, donc bien sûr, d'abord définir, bien sûr, quoi, une structure. تاني حاجة خصني bien sûr نديكلاري واحد جوج ديال les variables. ولكن هاد les variables ماشي variables عاديين ولكن variables du type abstract date. Bien. بالنسبه لواحد الحاجه مهمه بيان سور في اللونغاج سي بليس بليس لا كتبتي ستراكت دات ولا كتبتي غير دات مقبوله كتقبل متفقين يعني التيب ستراكت كتقبل ديريكتوم يعني هنا الا كتبت ستراكت دات اوكي من بعد باغ اكزومبل غنديفيني واحد دو فاريابل باغ اكزومبل غنسميها دي 1 فيرغول دي 2 بوين فيرغول دونك مقبوله متفقين. ولا ما درت بيان سور ستراكت حتى هي مقبوله متفقين. لا لاحظتوا معايا الا ما درت ستراكت مقبوله من البروغرام ما كاينش مشكل ولا درت ستراكت كدير لكم مقبوله. مي في اللونغاج سي لا كنا بيان سور فاش كنبغيو باغ اكزومبل نكتبوا غير داش باغ اكزومبل كنا كنديروا واحد بيان سور واحد لا فونكسيون هي تيب ديف اوكي دونك تيب ديف كنكتبوا بيان سور ستراكت ولا ستراكت دات. Et après bien sûr كنكتب له النون اللي بغيت نعوض بها ستراكت دات اللي بغيت متفقين. باغ اكزومبل دي اش اللي بغيت باغ اكزومبل انا بيان سور نسميها دات. اوكي يعني كنا كنستعملوا هاد سي بيان سور في لونغاج سي بليس سي باردون مي لونغاج سي بليس بليس ما كاينش مشكل واخا ما نستعملش هادي متفقين. يعني هنا درت ستراكت دات ولا ما درت ستراكت داكس
درت غير دات بوحدها مقبوله. متفقين؟ بيان. دونك بيان سور دابا ديكلاريت واحد جوج ديال لي فاريابل دو تيب ستراكت دات. بيان. دونك دابا ابخي خصني نطلب من ليتيزاتور يسيزي ليا هاد دات 1 و دات 2. بيان تو سامبلومون بيان سور غنستعمل سي اوت و سين باش بيان سور نطلب من ليتيزاتور بيان سور يعطيني و بيان سور ناخذ من عندو في سين. بيان. دونك سي اوت دونك دوني la date numéro 1. Ok. Underline. Donc, نقول لي سي اوت الجور بوحدو. دونك بيان سور ندير لي اونتر ايغيم جور. نبداو بالجور هو الاول. غنخزنو في كوا بيان سور فاش كنبغي نعيطو على واحد الشون ديال واحد الفاريابل كنكتب بيان سور لو نون ديال الفاريابل دي 1 و ابري كنكتب بوان. بيان سور لاحظوا معايا كيعطيني البروغرام كيافيشي ليا سوا بغيتي واش بغيتي لو شون اني ولا الجور ولا الموا. دونك انا بيان سور فين بغيت نخزن في الشون جور تو سامبلومون. اوكي يعني غندير جور تري بيان اي بوان فيرغيل. يعني تو سامبلومون هنا بحال اللي قلتي هاد دي 1 واحد الفاريابل وفي نفس الوقت متكون من ثلاثه ديال لي فاريابل. متفقين؟ يعني باش كنميز هاد لي فاريابل بهاد البوان وكنكتب بيان سور لو نو ديال هاد الفاريابل اللي كاين فيه لداخل. كنتمنى تكون الفكره وضحت. اوكي داكور بيان. اي بيان سور نفس الشيء. دونك سي اوت غنقول لي بيان سور الموا اي بيان سور لاني. دونك هنا بيان سور الموا. دونك ici غتكون بيان سور موا. ici اني. et bien sûr ici aussi année. متفقين؟ bien la même manière غناخد من عندو bien sûr les données ديال deuxième date. اوكي bien. donc كولي donc هنا bien sûr نديرو numéro 2 يعني donner la date numéro 2. donc bien sûr jour غندير لي bien sûr ici d2.jour d2.mois et d2.année. très bien. donc bien sûr دابا خديت quoi les informations اللي متعلقين ب هاد دو دات. متفقين؟ دي او دي دو. دونك تو سامبلومون دابا خصني نتيستي شكون هو لي بلي ريسونت. بيان باش تفهموا مزيان ندير لكم هنا واحد الكومونتير. بيان دونك باغ اكزومبل عطيتك الدات الاولى هي 12 05 2019 باغ اكزومبل. اوكي والدات الثانيه باغ اكزومبل نعطيك هي 2 باغ اكزومبل 12 نديرو par exemple غير 2. اوكي 02 aussi et bien sûr 2020 parce que اللي كدير 12 حنا راه باقيين غير في الموا 4 دونك يعني غنكونوا مشينا للمستقبل. اوكي بيان. دونك لاحظوا معايا عطيتك هاد الدات وهاد الدات. دونك فين هي اللي غتقول لي لا بلي ريسونت يعني الاحدث فيناتهم هي هادي تو سامبلومون. علاش؟ حيت اول حاجه كتقارن. اوكي كتكومباري ما بين لي زاني يعني كتشوف 2020 و 2019 كتشوف ان 2020 هي الكبيره. دونك كتقول هذه هي سميتو. نفترضوا هنا كدرت لك بيان سور درت لك هنا 19 اوسي. اوكي بيان. دونك غتقارن لي زاني غتلقاهم بحال. بيان. دونك من بعد غادي دوز الكوا الموا غتشوف بيان سور اللي عندهم موا كبر غتلقى هي هذه. دونك تو سامبلومون تقول هذه هي لا بلي ريسونت. بيان. نفترضوا كذلك هنا عندي 5 متفقين عندو نفس الموا نفس لاني. دونك تو سامبلومون غتمر كذلك الجور. دونك بيان سور هنا تبان لك 12 وهنا 2 غتقول لي بيان سور هذه هي لا بلي ريسونت. بيان كنتمنى تكونوا فهمتوا كيفاش غنقارن. تو سامبلومون هنا في هذا ليكزارسيس غنستعمل دو ميثود. بروميير ميثود غيكون شويه ديفيسيل يعني هذاك الشيء غتركزوا معايا مزيان. اوكي بيان. دونك تو سامبلومون غنستعملوا بيان سور لا ميثود كلاسيك يعني اف else تو سامبلومون اف غنقول لي اف لا كان تو سامبلومون كوا دي 1 point année il est inférieur à D2 point année. donc tout simplement directement غادي afficher لي quoi سي اوت directement غتافيشي لي بيان سور لاني او لا دات 2 directement tout simplement بيان سور كيفاش بيان سور لافيشاج كيكون بهاد لا فورماتي. اوكي مي لاحظوا معايا هنا بيان سور هنا 2 فاش غنافيشي بيان سور غتافيشي باغ اكزومبل عطيتو بيان سور الجور هو 2 غتافيشي لي غير 2 ما غتافيشاش لي 02. دونك انا باش نحل المشكل تو سامبلومون غنستعمل واحد لي فونكسيون اللي تعرفنا عليهم بيان سور تعرفنا عليهم في لي بارتي بيان سور ديال لي مانيبيلاتور دو فلو. اوكي بيان. تو سامبلومون هاد لي فونكسيون هي سيت دبليو و سيت فيل.
سيت دبليو كتريزيرفي شحال من اسباس بغيتي، وسيت فيل كتقول لك شنو هو الكاركتير اللي بغيتي تغومبلاسي في هذاك ليسباس اللي غيبقى خاوي. متفقين؟ بيان. دونك بيان سور غنديرهم قبل سيت دبليو اونتر لي بارونتيز بيان سور غنريزيرفي دو بلاص. من بعد بيان سور شنو غنعمر في باغ اكزومبل كان غير عندي خاصني غير بلاصه وحده، دونك خصني نعمر بزيرو، يعني الكاركتير غيكونوا في هذه الحاله هو زيرو. دونك سيت فيل. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا معايا بيان سور، حيت هادشي راه مرتبط. هادشي علاش بيان سور هاد لي باراغراف كنحاول نرتبهم. اوكي بيان سور هناك الكاركتير، مي اتونسيون الكاركتير توجور كنديروا هذاك سامبل كود. بيان اي بيان سور ابري غنافيشي كوا، غنافيشي الجور، غنبداو بالجور. اوكي يعني دي 2 بوين جور. اوكي من بعد بيان سور غندير واحد الميساج تو سامبلومون اللي غتكون فيه بيان سور فلاش كوم سا. اي ابري لا ميم مانيير غنستعمل هاد لا فونكسيون هادو. اوكي باش نافيشي بيان سور هنا دي 2 بوين موا. اي بيان سور فينالمون بيان سور نفس هاد الكوا هاد الفلاش لي ميساج. اي بيان سور دونك ما عرفتش واش نصغر شوي، لكن ماشي مشكل نصغر شوي ايسي باسكو كنتمنى تكون يبان لكم دابا الخط مزيان. اوكي باسكو صغر شويه. اي بيان سور بقات لي دي 2 بوين اني. بيان اي بيان سور كوا اند لاين بوين فيرغول. بيان باغ اكزومبل باش يعني نتخلصوا من هذا المشكل اللي بقى داكشي يبان لينا الخط مزيان، دونك ندير هنا واحد لي زاكولات وندير واحد جوج ديال لي سي اوت. اوكي بيان par exemple ici, donc comme ça, par exemple, maintenant. Donc c'est out. Ok, ندير واحد دو انستركسيون بيان سور باش بيان سور يبقى يبان لكم هذاك الشيء مزيان. اوكي بيان متفقين لحد الان الامور واضحه. دابا بيان سور الا لقيت بيان سور لاني الاولى الثانيه هي اللي كبيره، دونك تو سامبلومون غنافيشي ليه دوزيام دات. بيان نقدر ندير واحد قبل من هاد لي تيست، ندير واحد الميزاج سي اوت نقول ليه لا دات بلي ريسونت، لا بلي ريسونت et 2 points. Ok point virgule. très bien. متفقين؟ صغر واحد شوي. bien متفقين؟ bien donc نقول هنا غير لا بلي ريسونت دات. ok la plus récente date ici pardon. bien donc tout simplement دابا بيان سور عرفت لا كانت لاني الثانيه هي الاولى، دونك بيان سور غنافيشي دوزيام دات. دونك الز بقى ليا بيان سور الز شنو بقات ليا؟ بقات ليا لاني الاولى كبر سوبيريور ويكالا دوزيام اني، يعني تو سامبلومون غندير عاوتاني واحد دو تيست اخرين. يعني غنقول لي عاوتاني الا كان اف تو سامبلومون اف لا كان بيان سور انا بيان سور باش ما نخربقكمش ندير روتور على لي ندير هنا. بيان دونك تو سامبلومون غتكون بيان سور هنا سوبيريور ستريكتومون، دونك ندير شي كوبي كولي هنا سوبيريور ستريكتومون. اوكي بيان دونك في هذه الحاله بيان سور غنافيشي لا ميم ميساج، ولكن غنافيشي هذه المره بيان سور لا دات نيميرو كوا نيميرو 1. اوكي يعني ميم ميساج. donc bien sûr ici c'est out هنا bien sûr D1 aussi et D1 متفقين؟ bien bien très bien. donc شنو بقات ليا كذلك لكان bien sûr les années sont égaux، يعني tout simplement f عاوتاني هنا else. اوكي مي ردوا معايا عافاكم البال لي زاكولاد راهم مهمين. بيان سور الا كانوا ايغو دونك غنتقلوا دابا للموا. اوكي دونك غنقارنوا كذلك الموا مع الموا. اوكي بيان دونك لا ميم مانيير ندير باغ اكزومبل هنا ايسي اف دي كوبيي ايسي اف لا كان تو سامبلومون هنا غتكون موا ايسي دي 2 بوين موا.
اوكي بيان سور الا كانت انفيريور دونك غنافيشي نفس الميساج هذا اوكي مي متساوش لنا بيان سور لي زاكولاد باسكو عندنا دوز انستركسيون اوكي اي بيان سور لا ميم مانيير عاوتاني else لا كان بيان سور عاوتاني غندير بيان سور لي زاكولاد وغنقول لي عاوتاني اف وبيان سور لا كان تو سامبلومون عاوتاني عندنا هادشي يعني الا كان بيان سور الموا ديال بروميير دات سوبيريور الموا ديال دوزيام دات هنا ici موا ici مي ردوا معايا البال عفاكم بالنسبه لكوبي كولي راها بيان سور كتسهل علينا مي في نفس الوقت راه ردوا معاها البال يعني الا كان تو سامبلومون سا يعني انا افيشي هاد لي ميساج اوكي بيان اي بيان سور فينالمون بيان سور كوا else دونك هنا بيان سور اف ديال هادي دونك بيان سور else يعني الا كانوا بيان سور لي موا حتى هما سون ايغو تو سامبلومون كذلك غندير اف وغنقارن عاوتاني لي جور غنقول لي عاوتاني اف تو سامبلومون الا كان تو سامبلومون باغ اكزومبل دي 1 بوين جور مالو انفيريور ا دي 2 بوين جور اوكي بيان في هاد الحاله بيان سور غنافيشي لي الميساج ديال كوا برو او لا دوزيام دات دونك دوزيام دات باسكو بيان سور اي بيان سور بالنسبه لالز ما كاينش مشكل باسكو يعني هما بغاو غير لابلي ريسونت ما قالش لك يعني الا كانوا باغ اكزومبل لي زاني سون ايغو دونك غيافيشي وحده فيهم راه بجوجهم بيان سور غيكونوا احدث يعني نفس الجور اوكي دونك يعني تو سامبلومون ديريكتومون الز اوكي اي لي زاكولاد اي بيان سور غنافيشي بيان سور هاد المره سا اوكي بيان صاي دونك هذا الشيء اللي بيان سور كاين في هاد بروميير ميثود دونك ندير ليكزيكسيون نشوف واش عندي شي بروبليم c'est quoi le problème donc c'est oui شوفوا معايا لوبيراسيون اللي درت توجور هادي ردوا معايا البال عفاكم سوبيريور هنا كندخل البروغرام اوكي يعني دائما ردوا معايا البال عفاكم بالنسبه لهاد الشيء اوكي بيان دونك سوبيريور يعني غير اوبيراسيون شنو دارت متفقين بيان très bien donc ça y est donc هادشي bien sûr اللي كاين donc l'exécution ici oui بالنسبه لسيت دبليو وسيت فيل كاينه بيبليوتيك كاينه في اي او مانيب دونك نجي نديكلاري كذلك لا بيبليوتيك اي او مانيب دونك انكلود اي او مانيب اوكي بيان دونك l'exécution دابا دونك جور باغ اكزومبل نعطيه الموا باردون نعطيه 12 لاني باغ اكزومبل 2019 باغ اكزومبل باغ اكزومبل نعطيه 5 2020 باغ اكزومبل اي بيان سور لاحظوا معايا لا بلي ريسونت دات اي 5 2020 بيان دونك نعطيو بهاد المره العكس نعطيو لي بروميير هي اللي تكون بلي ريسونت ونعطيو يعني الكا ديال اللي كيكون ايكو باغ اكزومبل نعطيه هنا 4 8 2020 et par exemple ici 1 3 2018 ok donc là la plus récente date est 4 8 2020 bien donc on a le cas ديال qui sont égaux ok les dates sont égaux يعني بتساوي ok par exemple 2 2020 2 2020 et bien sûr لاحظوا معايا 2 2020 très bien donc bien sûr هذا بالنسبه première méthode لاحظتوا معايا طويل بزاف دونك نديروه ككومونتير اوكي نديرو هادشي ككومونتير ونديرو دابا بيان سور دوزيام ميثود دونك دوزيام ميثود دونك دوزيام اولا بيان سور اوتر ميثود نديرو اوتر ميثود اوكي بيان دونك لا ميثود بيان سور سامبل شوف معايا ليدي شنو هي ليدي تو سامبلومون انني يعني فاش كنقارن بيان سور لي زاني هما الاولى نقدر هاد النومبر مالو هاد هادشي هاد لاني هادي مثلا هاد لاني هادي نحولها على شكل نومبر اونتي يعني نبدا ب 2019 ابخي نكتب 05 ابخي نكتب 12 يعني هاد لاني اولا هاد دات باردون غنحولها على شكل واحد الاونتي لا ميم مانيير هنا غادي ندير بيان سور 2019 ok et bien sûr 05
اي 02 بيان. لا لاحظتوا معايا تو سامبلومون دابا فاش بيان سور غادي نقارن اشنو غادي نقارن؟ غنقارن هاد لي نومبر. لا قارنت هاد لي نومبر يعني الا كان هاد هو الكبير تو سامبلومون، يعني الا كان هاد هو الكبير دونك يعطينا هاد لا دات هي الكبير تو سامبلومون ديال هادي. يعني شنو كندير؟ كنشد هاد كوا هاد لاني كنضربها في 10 بويسونس كوا بويسونس 4 اوكي بويسونس 4 يعني فوا 10 فوا 10 فوا 10 فوا 10 اوكي باسكو يعني عندي هنا بيان سور اولا تو سامبلومون غنضربها في 10000 اوكي دونك غنضربها في 10000 اوكي وغنشد الموا غنضربه في كوا في 100 وبيان سور بالنسبه للجوغ غنخليه في واحد اوكي غنضربه في واحد تو سامبلومون هي ليدي. دونك شوفوا معايا شنو غادي ندير. غنديكلاري واحد دو فاريابل. دونك مثلا انت اكس reçoit quoi reçoit tout simplement d point d1 point اني غنضربو في كوا في 10000 اوكي يعني عندنا 4 ديال لي زيرو يعني واحد جوج ديال الجوغ غياخدهم الجوغ وجوج الاخرين غياخدهم تو سامبلومون كوا الموا اوكي بيان. دونك سي كوا سا دونك اكسيون دونك نحيد هادي اوكي بيان. اي بيان سور غندير بليس دي 1 بوان كوا بوا هاد المره موا اوكي وغنضربو في كوا في 100 متفقين بليس اوكي. علاش درت 100 باسكو بيان سور هاد دو زيرو ديالاش ديال الجور اي بيان سور تو سامبلومون غنزيد دي 1 بوان جور اوكي بيان بوان فيرغول. لا ميم مانيير غنديفيني واحد اوتر فاريابل دونك انت ايغريك reçoit دونك تو سامبلومون غندير هادشي غير غنبدل دي 1 ب دي 2 اوكي بيان. دونك ici bien sûr دي 2 يعني غتشوفوا معايا بان لا ميثود يعني تري فاسيل يعني ساهل بزاف اوكي تري فاسيل بيان. دونك تو سامبلومون شنو غندير دابا؟ غنقارن بيان سور ما بين اكس و ايغريك يعني اف شوف معايا اف لا كان تو سامبلومون اكس inférieur à y donc يعني la plus récente هي bien sûr deuxième date tout simplement on affiche bien sûr deuxième date ok. donc ندير هادشي copier coller il est là donc deuxième date ok bien et bien sûr else bien sûr bien sûr بقات ليا x supérieur ou égal يعني tout simplement afficher ليه première date directement ok donc première date il est là ok bien ça y est donc هادشي bien sûr اللي كاين دونك نديرو ليكزيكسيون باش تشوفوا بيان سور هادشي واش فغي اوكي بيان. يعني لاحظتوا معايا ساهل مبغيتش نعطي لكم في الاول باش يعني تعرفوا بيان سور لي دو ميثود اوكي جور باسكو اللي كدرت لكم هذا في الاول الثاني ما غتركزوش معايا اوكي بيان. دونك باغ اكزومبل غنعطيه 12 باغ اكزومبل الموا نعطيه 1 اي باغ اكزومبل 2019 اوكي باغ اكزومبل 8 4 2020 اوكي بيان. دونك لاحظوا معايا بيان سور لا بلي ريسون دات اي 8 4 2020